مرحبا بكم اعزائي التلاميذ في هذا الفيديو. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير في أهبة الاستعداد ان شاء الله للكونكور. صراحه راه باقي الوقت، باقي عندكم ان شاء الله ايامات قليله، ولكنها ان شاء الله فيها البركه. غير هو الانسان، انا الصراحه النصيحه اللي غادي نعطيكم هو انه الانسان ما غاديش يقول لا فوالا باش نتكونسونطرا نرتاح نهار قبل الكونكور ما نقرا والو. راه حنا زعما بالشهاده ديال الجامعه والشهاده ديالي الشخصيه انه داكشي اللي كتقرا في النهار الاخر هو اللي كيجي في الامتحان. دونك حاول انك تقرا يعني حتى لاخر نهار، وان شاء الله يكون خير، وبنادم يسبب ويعمل اللي عليه والكامل على الله. بالنسبه انا اخر فيديو حطيته هو الريزومي الشيمي، يعني بحال اللي كان واحد الحمل عليا. الحمد لله تمكنت انني نحط الريزومي الشيمي باش حتى الناس ديال 2019 يقدروا يواكبوا معايا. دونك راه كاين تبارك الله شحال من فيديو. كاين الشيمي راه حطيت شي 4 ديال لي كونكور كوريجي. كاين لي فيديو اللي وصلت فيهم الشيمي لساعه. الناس اللي ما تفرجوش لداك لي فيديوهات ديال الشيمي ولا الفيزيك ولا الماط حتى الاخر، كندعيهم انكم باش تعاودوا تفرجوا لهم حتى الاخر، لان كاين شحال من معلومه مهمه بزاف. دونك ما تفلتوا حتى فيديو، وان شاء الله يكون خير. اخر شيء هو كنبغي نشكركم بزاف على لي كومونتير ديالكم اللي كيعطيوني تشجيع كبير. اليوم ان شاء الله غادي نخلي لكم في الديسكريبسيون 3 ديال لي كونكور بلون، واحد فيزيك، واحد شيمي، واحد ديال الماط. ان شاء الله حاولوا انكم تخدموه في اقرب وقت ان شاء الله. من هنا نهار المهم غادي نحاول انني دابا غادي نعطيكم كوريكسيون ديال لي كيسيون ديريكت اللي في الفيزيك، والكيسيون غدا نحط لكم الشيمي، خصوصا دو زيكزارسيس ديال فيتاس دو رياكسيون، سرعه التفاعل، اللي ما خدمتش معكم زعما شي اكزارسيس ديال سرعه التفاعل. وكتبقى لي الماط حتى هو غادي نخدم معكم كيلكو صوم اللي كيتحطوا بزاف. صافي نتوما تا باقي حاولوا انكم تخدموا بوحدكم. الا كانت شي كيسيون شي واحد بغاني نخدم معكم شي اكزرسيس مرحبا، غير خليو لي في كومونتير ليكزرسيس اللي بغيتو، وان شاء الله الكومونتير اللي ليكزرسيس اللي غادي نشوفوه في لي كومونتير بزاف غادي نحاول انني نخدموا معكم. دونك نبداو على بركه الله. دونك في الكيسيون ديريكت الاولى، الكيسيون 1، عطاونا انتشار موجه. دائما انا كنوصيكم بان هاد لي كيسيون ديريكت ما خصكم تضيعوا فيهم حتى نقطه. علاش؟ لانهم كيسيون ديريكت ما كيحتاجوا لحساب على والو، واغلب ديال التلاميذ كيدوزوا عليهم بالزربه وكيغلطوا فيهم لان ما كيركزوش مزيان. حاولوا تعطيو الوقت كافي لهاد لي زيكزارسيس، ركزوا مزيان وثبتوا عليه مزيان، لان بارفو يقدروا يقولبوكم. صافي هذا علاش كندعي عاوتاني الناس ديال الاس في تي اللي ما قارينش الاس في تي بزاف، راه محيدين لكم الدروس بزاف. دونك رجعوا مشيو قراو مزيان الاس في تي. علاش؟ لان شنو هو لافونتاج ديال الاس في تي؟ هو الاس في تي فيها كالكول ديريكت، دي كيسيون عفوا ديريكت، ما فيهاش كالكول. بار كونطر كاين المات اس في تي، مات فيزيك وشيمي عفوا خصهم كالكول. دونك الاس في تي كاين هي دي كيسيون ديريكت، و50% حتى 70% كيكون حفاظه. دونك اصاحبي سير حفظ نهار كاع يومين تحط الاس في تي كامله. انتشار موجة، تتزايد سرعة انتشار موجة ميكانيكية مع وسع الموجة. صافي حنا قلنا شنو في الدرس، الناس اللي تبعوا معايا الفيديوهات ديال لي زون، قلنا بان سرعة انتشار واحد الموجة ميكانيكية ال ديبون ديال الميليو، ديال الميليو ناتور الميليو، يعني دو بروباغاسيون، يعني سرعة انتشار ديال واحد الموجة كتعلق فقط بسرعة بطبيعة الوسط. دونك هنا يتزايد الوسع ديال الموجه، راه ماشي طبيعه الوسط. صافي الوسع ولا لامبليتود ديال لوند. دونك غلط. لا تتعلق سرعه انتشار موجه بوسط الانتشار، هذه لا تتعلق، بل خطا، لان سرعه الانتشار لا فيتاس دو بروباغاسيون دي لوند. دونك il dépend de الميليو ديال دو ميليو دو بروباغاسيون. سي سرعه الموجات الفوق صوتيه في الهواء اكبر من سرعتها في الماء. هذه راها فري، بان لا فيتاس ديال لي زوند الترا سونور فوق صوتيه هي كبيره كبيره في الماء اكبر من الهواء، لان في الهواء كنعرفوا هي 340 متر بار سكوند. في الماء كيكون تقريبا جو بونس الا بقيت عاقل شي 1400 1300 متر بار سكوند. دونك في الماء كبيره من الهواء. كاين اللي غادي يقول لي باش نعرف هاد لانفورماسيون انا في الماء كبر من الهواء؟ دونك صافي ما فهمتيهاش يخليها، بما ان كاينه كاستيون وحده اللي صحيحه تمشي تقلب على اللي صحيحه. دونك تا باقي راه غلط. غادي نمشيو نقراو لي كاستيون كاملين. في وسط مبدد
ميليو ديسبيرسيف اذا تناقص طول الموجه، يعني لا لونغور دوند ديمينو فان سرعه الانتشار تتزايد. نورمالمون هادي غلط. علاش؟ لان في وسط مبدل الميليو ديسبيرسيف اللي كنعرفو بور لي زوند لومينوز شنو هو قلنا سيدي هو لو بريزم اللي فيه الزجاج اللي الانديس ديالو هو 1.33. دونك هنا كيوقع التبدد. في اول فيديو ديالي ديال فيزيك بارت 1 شنو قلت لكم؟ بانه الموجات الحمراء كتكون هنايا هي اللي كتكون عندها لا فيتيس كبيره وكتكون عندها لونغل دو ديفياسيون صغيره. هضرتو معايا راه عملت لكم داكشي ديمونستراسيون من ا زد. والفيولي كتكون عنده الفيتيس صغيره والديفي لونغ ديفياسيون كبيره كاع. دونك بما ان هذا عنده الفيتيس صغيره، شكون هذا اللونغور دونت ديالو؟ لاندا كتساوي تقريبا كيكون في الزواجينات ديك 750 800. دونك وهذا ديال الازرق كيكون فوازينات 450 400. دونك كل ما كبرات لا لونغور دونت كتكبر لي لا فيتاس. دونك ها هي سرعه الموجات الفوق الصوتي. دونك في وسط مبدد اذا تناقص طول الموجه فان سرعه الانتشار تتناقص ولا تتزايد. صافي. عند مرور موجة طول موجتها لاندا عبر شق عرضه لاندا سور جوج فإن سرعتها لا تتغير. صحيح. علاش؟ لأن قلنا في ظاهرة الحيود ملي كتكون عندي واحد الموجة سواء كانت لومينوز سواء كانت ميكانيك بحال هيدا على في الماء، انتصار في الماء، دونك ملي كتعبر لي واحد الشق اللي العرض ديالو اصغر من لاندا، دونك بالنسبه لي زوند ميكانيك، بالنسبه لي زوند لومينوز قلنا بان خصها تكون محصوره بين 100 لاندا و10 لاندا. هنا بور لي زوند لومينوز ملي كتكون اصغر من لاندا، دونك قلنا بان ديك لا لونغور دوند ديال الموجه لونت انسيدونت الموجه الوارده كتساوي لا لونغور دوند ديال الموجه المحيده ولا لونت انسيدونت ما عرفتش فرونسي تنسات لي الصراحه. المهم الموجه المحيده اللي كتخرج من هنا، دونك كتكون عندهم نفس بروبريتي، نفس لا لونغور دوند، نفس فريكونس اي ميم فيتيس. دونك هنايا هي اللي صحيحه. كاين واحد السؤال هنا زدتو لان طرحوا لي واحد التلميذ وخص تقول ضروري نشير ليه، هو ان قال لك مثلا ظاهره الحيود تخص فقط الموجات الضوئيه. غلط. حنا شفنا ظاهره الحيود شفناها في لي زوند لومينوز وشفناها عاوتاني في لي زوند ميكانيك. الناس اللي تفرجوا معايا الفيديوهات الملخص ديال لي زوند. وظاهره التبدد تخص فقط الموجات الضوئيه. وغلط. شفنا هذه في الجزء الثاني ديال الفيديوهات ديال التلخيص اللي درت اللي كيخص الموجات الميكانيكيه، وشفنا ايضا في الموجات ايضا الضوئيه. دونك هذا راه غلط. نمشيو دابا للكيسيون دوزيام كيسيون الثانيه. قال لك اون اونت سينوسويدال اكسبريمي. واحد الموجه سينوسويدال بلاتي نقولوا صحاب العربيه شنو سينوسويدال؟ جيبيه. فوالا جيبيه. واحد الموجه جيبيه يعبر عنها ب y دو تي كتساوي 0.4 فاصلة ناقص واحد. هذا هو الموج وسع الموجه بحال داكشي اللي قرايتي في الالكتريسيتي. صافي. وسع الموجه سينوس 4 بي تي ناقص بي اكس. هذه هي لا فاز او الطور عند الاصل لوريجين. صافي. وهذه هي دو بي سور تي زيرو اللي كتساوي اوميغا. صافي. وهذا تي زيرو هو الدور الخاص ولا لا بيريود بروبر، نفس داكشي ديال الالكتريسيتي. دابا هنا قال لك سيتونت اي بيريوديك. كنعرفوا بان لي فونكسيون سينوس كوسينوس والطونجون شي حاجه واحد لا فونكسيون اي دو اكس بيريوديك، يعني هذه صحيحه. صافي. سيتونت اي ستاسيونير كنعملوها لي زوند ستاسيونير. شنو هي ستاسيونير؟ هي فيكس يعني شي حاجه ايموبيل ما كتحركش. وحنا كنعرفوا لي زوند راه il y a de propagation il y a mouvement. دونك غلط لان عندي هنايا avancement avec le temps. Voilà, donc on dit avancement avec le temps, donc il y a de mouvement. On a x, donc il y a de mouvement. Cette onde est progressive اللي خصكم تعرفوا الاخوان هو اي فونكسيون بروغريسيف من الاخر كتكتب على هذا الشكل x de t donc en fonction de la position en fonction du temps كتساوي واحد لا فونكسيون اللي كتكون اكسبريمي en fonction ديال شنو لا طون عفوا كيكون فيها دو بارامتر، كيكون فيها لو طون وكيكون فيها اكس. وهنا دي كونستانت مقسومه على كونستانت، ديك اكس مقسومه على كونستانت. دونك لا تمبيراتور هنا عفوا ماشي لا تمبيراتور لو طون الزمن. دونك هنا كنلاحظوا فوالا تي الا قسمتي على 1 ل 4 بي دونك كتجيك هنايا. صافي. راه باينه الامور. دونك هنايا راه شي حاجه مضروبه في تي، شي حاجه مضروبه في تي ناقص اكس. دونك هذه راه هي بروغريسيف حتى هي. سيتونت et de phase à l'origine et non nulle. La phase à l'origine شنو هي؟ لا فاز à l'origine كتعوض y
0 شنو غتعطيك 0.4 في 10 أس ناقص 1 في تي كتعوضها بزيرو، دونك كتبقى لك هي السينوس ديال في زيرو. هاد في زيرو هي لا فاز الوريجين، من هنا كتجبد. دونك سينوس في زيرو يعني لا فاز الوريجين كتساوي لارك سينوس ديال ايكغيك زيرو مقسوم على هادشي على 0.4 10 لا بويسونس موان 2. ولكن هنا راه عارف انا لا فاز الوريجين شنو كتساوي. لا فاز الوريجين كتساوي بي اكس صافي، بي اكس. دونك انايا cette onde est de phase à l'origine non nulle. Cette onde est de phase à l'origine. يعني لا فاز ديالي كاين اللي غادي يقول لي لا فاز ديالي à l'origine est non nulle. مي شنو خصك تعرف بان هاد لوند هادي كيفاش عامله فيها دو فاريابل، هو لو طون و لا بوزيسيون. دونك انا هنايا هاد الايغريك اون فونكسيون د هادشي شنو هي؟ عندك ايغريك اون فونكسيون د اكس بحال مثلا ديال واحد الحبل ديال واحد الحبل عطيك ايغريك اون فونكسيون د اكس وكاين واحد بارامتر اخر هو لو طون. دونك ا تي تيغال زيرو اكس شحال كانت كتساوي؟ اكس كانت كتساوي زيرو. دونك في زيرو شنو كتساوي؟ هي بي في اكس زيرو. اكس زيرو راه كتساوي زيرو، دونك في زيرو راه غتعطيك زيرو، يعني لا فاز الوريجين دونك هي زيرو لان ال ديبون ديال اكس زيرو. شي كنعطينا لا فاز الوريجين هنايا غادي تكون بي سولمون بي، ما كانش غادي تكون اولا بروغريسيف لان بروغريسيف خصها تكون شي حاجه مضروبه في اكس وثاني حاجه لا فاز الوريجين ديالها غادي تكون بي صافي. دونك هنا خصنا نتفقوا على هذه القضيه. دونك هنايا هادي غالطه، توت لي ريبونس سون جوست غالطه. كيسيون 3 اللي في الكونكور بلون ديجا في الجزء الاول ديال الفيزيك. كيسيون 4 لا سيليريتي دو نوند ميكانيك بروغريسيف، السرعه د واحد الموجه ميكانيكيه متواليه est constante au cours de la propagation si le milieu est hétérogène. يعني قال لك راها ثابته في خلال واحد الانتشار في واحد الوسط يعني غير متجانس. غلط، الا كان عندي واحد الوسط غير متجانس راه الانتشار فيه السرعه ديالو امبوسيبل تكون كونستونت. باغ اكزومبل عندي واحد الحبل اللي الريجيديتي ديالو ولا الصلابه ديالو كبيره هنايا، وهنا عنده واحد الصلابه صغيره صافي. دونك راه الفيتيس هنا راه ماشي هنايا صافي، دونك راه غادي تتغير. دونك غلط. ديمينو يعني لا فيتيس ديالو او كور د لا بروباغاسيون، لا ماشي بالضروره تكون ديمينو او كور د لا بروباغاسيون. اغلبيه ديال لي زيكزيرسيس كيعطيونا فيتيس كونستانت، وقلت لكم راه الا كان عندي انا واحد الميليو هوموجين غادي تكون عندي نفس لا فيتيس ديالي. فوالا نفس لا فيتيس غادي تمشي بها الموجه الا كان عندي الميليو يعني متجانس، الوسط متجانس. نو ديبون جامي د لامبليتود بيرتورباسيون، هادي صحيحه. نو ديبون جامي د لامبليتود بيرتورباسيون، دونك هادي هي اللي صحيحه. نو ديبون جامي د لامبليتود بيرتورباسيون يعني لا تتعلق بوسع الموجه. وقال لك il reste constante avec la rigidité du milieu، يعني الا زدت انا في ريجيديتي دو ميليو الفيتيس غادي تبقى كونستانت. لا غلط، راه الا زدت في الريجيديتي ديال واحد الميليو، الريجيديتي راه هي اولا الصلابه هي واحد البروبريتي من لي بروبريتي ديال الميليو دو بروباغاسيون. قلنا بان الفيتيس د واحد لوند il ديبون ديال الميليو دو بروباغاسيون. كاين اللي غادي يسولني هي شنو هي الريجيديتي. الريجيديتي هي الصلابه. بحال اللي عندي انايا واحد غادي نعطيك مثال. عندي انا واحد الحبل مزيان مزير، دونك كاين واحد الريجيد صلب وعندي واحد لاستيك باغ اكزومبل، وغادي نضرب فيه واحد لوند باغ اكزومبل بحال هكا. لاستيك راه غادي نضرب الفيتيس غادي تكون شويه. باش غادي نضرب انايا واحد الحبل اللي هو كيف ما كيقولوا الناس ديال السرق قابض، يعني واحد الحبل يعني متين مزيان صلب، غادي تمشي لا بروباغاسيون ديالي. دونك غادي تكون عند الفيتاس ديال لوند ديالي غادي تكون كبيره. فوالا dépend uniquement des propriétés du milieu de propagation. حتى هادي صحيحه. il dépend uniquement des propriétés du milieu de propagation، يعني كتعتمد يعني فقط على خاصيات ديال وسط الانتشار. بالنسبه للكيسيون سيدي عطاونا تقارب سرعه الصوت في الهواء القيمه 240 متر بار سكوند عند درجه الحراره الاعتياديه والضغط الاعتيادي. غلط. درجه السرعه ديال الانتشار ديال الصوت في الهواء هي 340 تقريبا 340 متر بار سكوند. راه هادي من عند الزربر، راه كاين اللي يقرا يحسب له 340 يشوف هاد 40 340 يعمل فري وغادي يزيد. التبدد نسمي التبدد ظاهرة تغير موجة واردة عند مرورها عبر حاجز تقارب أبعاده طول الموجة الواردة. دونك هنايا دي غلط. قال لك سيدي بأن ديسبيرسيون، الناس اللي كيقراو قال لك ظاهرة التبدد هي لا ديسبيرسيون، هي الظاهرة اللي كتكون فيها تغير
اتجاه جو بونس انا نسيت هنايا تغير اتجاه موجة واردة عند مرورها عبر حاجز تقارب ابعاده طول الموجة الواردة. دونك هنايا شكون اللي كيكون لي تغيير في الاتجاه ديالك، كتكون عندك واحد الموجة واردة بحال هيدا وكتولي لك بحال هكا توت لي ديريكسيون. دونك هذا قلنا هي الديفراكسيون ولا الحيود، ماشي التبدد. التبدد راه حاجه اخرى، مثلا في البريزم كتضرب بحال هكا فوالا. دونك هذا الحيود ماشي التبدد. الظاهره التي تمكن من ابراز الطابع الموجي للضوء تسمى ظاهره الانتشار. غلط، ما كايناش شي ظاهره سميتها ظاهره الانتشار. قرينا جوج ظواهر اللي هي التبدد و الحيود مزيان. دونك هنايا شكون الظاهره او الفينومين اللي كيعطيني لاسبي اوندولاتوار د لا لوميير؟ هي قلنا ظاهره ديفراكسيون للحيود. صافي. بوغ دي ترد حزمه ضوئيه احاديه اللون طول موجتها 620 نانومتر على حاجز به ثقب راسي عرضه 0.1 ملم. نحصل على ظاهره الحيود بها بقع موزعه افقيا. هنا باش تكون لي ظاهره الحيود خص ضروري تكون لا لونغور دوند محصوره عرض الشق ولا لارجور ديال الفونت ديالي محصور بين 100 لاندا و 10 لاندا. مزيان. دابا هنايا هاد شحال عاطيني؟ هو 0.1 ملم. دونك مليمتر عندي هنايا شحال؟ لاندا ديالي هي 620 نانومتر. 620 نانومتر فوالا. دونك دابا باش غادي نحول من نانومتر لمليمتر غادي نضرب في 10 أس ناقص 6. دونك في 10 أس ناقص 6 باش نكومباري في 10 أس ناقص 6 وغادي نضربها في 100 في 10 أس 2 لان ديال 100 وهادي غادي نضرب عاوتاني. دونك 10 لاندا. دونك 10 لاندا هي غتكون عندي 620 في 10 أس ناقص 6 وغادي نضربها داير في 10. دونك هي 10 أس ناقص 5 وهادي 10 أس ناقص 4. دونك هنا غادي تكون هادي 10 أس ناقص 4 شحال؟ دونك هي 0.6 0.63 ملم. وهادي وهادي غادي تكون شحال عندي؟ 10 أس ناقص 5. عفوا هنايا غلطت، عندي غتكون 0.063. دونك عندي انا 0.1 راه كبيره من 0.063. دونك هنايا ما غاديش تكون ظاهره ديال الديفراكسيون ولا ظاهره الحيود. بالنسبه ل اف اللي الحزمه المبدده المذكوره في الاقتراح دي، اصلا هنا ما كانش عندي التبدد، كان عندي الحيود ديفراكسيون. هذه لا ديسبيرسيون مذكوره في الاقتراح دي فرق زاوي تيتا 0.2 في 10 أس ناقص 3. دونك راه غلط هادشي لان اصلا الحزمه مبدده. دونك دي واصلا في الدي اصلا هذه راه امبوسيبل تكون صحيحه. علاش؟ واخا غادي تكون لي الحزمه ماشي المبدده لي الحزمه المذكوره في الفرق زاوي. علاش؟ لانه فوقاش غادي يكون عندي هاد التيتا والفرق الزاوي ونحسب حتى تكون ظاهره الحيود. هنا اصلا ما عنديش ظاهره الحيود انا، لان هاد ما محصوراش بين 100 لاندا و 10 لاندا. دونك انا عندي هادشي عفوا نسيت الطرف الثاني. هذيك هي 0.620 في 10 أس ناقص 2 ملم. دونك راه كبيره من هذا الشيء هذا. دونك غادي تكون ظاهره الحيود. عفوا انا خدمت غير على هذا الكوطي ونسيت هذا الكوطي. دونك دي هو الجواب الصحيح. صافي قلت لكم هاد راه امبوسيبل تكون، لانه الا كانت ديجا صحيحه دونك هذه صافي راه غلطه، لان انا قال لي مبدده واصلا راه كاين اقتراح واحد اللي صحيح. اخر سؤال غادي نشوفوه كيسيون 7. أجب بصحيح أم خطأ. تكون النواة المتولدة عن النواة الأصلية خلال تحول النووي دائما مستقرة وغير مشعة؟ لا، ماشي دائما كتكون النواة المتولدة في واحد التحول نووي مستقرة وغير مشعة، لأن كاين بالتحولات المشعة اللي وريتكم هي لا فامي باغ اكزومبل ديال اليورانيوم اللي كيتحول النظير ديالو ليزوتوب ديالو شحال كيبقى يتفاعل حتى كيمشي لواحد النواة في الأخير ما بقيتش عاقل بالضبط جو بونس واش الرصاص ولا شي حاجه مأكدتي بزاف. دونك كاين هذا كيعطيك واحد التحول نووي، كيعطيك واحد النواه غير يعني غير مستقره بارابور هذه، ولكن ان داك الاستقرار ديالها باقي ماشي كافي. دونك كتزيد كيوقع لها انشطار، كتزيد كتنتشر كتزيد كتفتت حتى كيعطيك اخر نواه مستقره. صافي. يتبدد الضوء الأحادي اللون بعد اجتيازه لمنشور. هذا غلط، لان الضوء الأحادي اللون شكون اللي كيوقع له تبدد؟ هو الضوء المتعدد الالوان اللي هو بوليكروماتيك. اما الضوء احادي اللون هو الضوء اللازر. يقدر يقول لك ضوء اللازر هو احادي اللون. خصك تعرف بان الضوء ديال اللازر هو احادي اللون. ملي كيدوز في منشور شنو كيوقع له؟ كيوقع له الانكسار، يعني كيكون غادي في لا ديريكسيون
كيقلب شويه كينكسر، هذا هو الانكسار. علاش؟ لانه وقع ليه واحد الشونجمون ديال لانديس ريفراكسيون، يعني كاين واحد المعامل الانكسار اللي كسرو. دونك ها هي انا كيكون واحد انا 1.33. دونك كاين واحد المعامل ديال الانكسار. دونك مزيانه. دونك هنايا هذا كيوقع له اللون الابيض الاحادي اللون كيوقع له الانكسار فقط وما كيوقعلوش التبدد. بار كونطر ديال متعدد الالوان هو اللي كيوقع له التبدد، يعني كيوقع له صراحه جوج ديال الظواهر او ميم طون، كيوقع له التبدد والانكسار او ميم طون، ولكن هما في الفليكوسيام كيقول لك كيوقع له التبدد، كتقول له صافي. الا قال لك التبدد والانكسار غادي تقول له دونك هما بجوج صحاحين. النشاط الاشعاعي بيتا بلس ناتج عن تحول، شفناه احنا بان النشاط الاشعاعي بيتا بلس هو ناتج، يعني شفناه في الكور، عن تحول، قلنا هو تحول بروتون الى نوترون. بالنسبه لاخر سؤال، عند حيول الضوء باستعمال الشق يكون الفرق الزاوي تيتا اكبر بالنسبه، كنعرفوا بان التيتا كتساوي لاندا سور دونك كل ما كانت لاندا كبيره دونك الفرق الزاوي كبير، دونك اللاندا اللي كبيره في هذا هو عند اللون الاحمر، دونك هو الجواب الصحيح. والى فيديو قادم ان شاء الله.